السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه ديالي. هذا الفيديو هذا غادي نديرو اون نوفيل بارتي في الشيمي اورغانيك. دونك شنو غادي نديرو اليوم؟ غادي نقراو على لي زيدروكاربور سيكليك ساتوري اي ان ساتوري. شكون هما لي زيدروكاربور؟ قلنا في الفيديو اللي فاتت بلي لي زيدروكاربور هما لي موليكول اللي غادي نلقاو فيهم الكربون و الهيدروجين. سيكليك يعني حلقيه، ساتوري هي مشبعه يعني ما غاديش نلقاو فيها لي دوبلييزون، و ان ساتوري هي غير مشبعه يعني غنلقاو فيها لي دوبلييزون. دونك هيدروكربورات حلقيه مشبعه والغير مشبعه. دونك لا نومونكلاتور ديالهم كيفاش كتكون؟ بحال لي موليكول اللي فاتوا، بحال لي هيدروكاربور لينيير، غير هنا كتكون واحد اختلاف بسيط. دونك لا نومونكلاتور شنو كنديروا؟ لو سوبستيتيون كيف ما درنا نفس لي زيتاب اللي كاينين في هيدروكاربور لينيير، غير هو هنا شنو كيتزاد؟ فاش كنلقاو هذيك لاشين برينسيپال اللي هي كتكون ان سيكل، كنزيدوا عليها هاد لو نون هذا، كنزيدوا عليها هاد سيكلو وكنديروا الغاديكال، سوا غادي يكون الكان، سوا غادي يكون السين، سوا غيكون السين. دونك كنديروا اول حاجه لو سوبستيتيون، ثاني حاجه سيكلو بلس لو غاديكال و لا تيرمينيزون. لا تيرمينيزون الا كان ان الكان يعني ما كاينه لا دوبلييزون لا تريبلييزون غتسالي بان، الا كانت لا دوبلييزون غتسالي بان، والا كانت لا دو دوبلييزون دي ان. دي هي جوج و ان هي كتسينيفي لينا لا دوبلييزون. دونك نجيو لهاد لي زيكزامبل اللي جبت لكم. دونك هذا شحال فيه من كربون؟ دونك هذا ان هيدروكاربور سيكليك ساتوري. علاش ساتوري؟ حيت ما فيهش لي دوبلييزون، عندنا كو لييزون سامبل. دونك هنا شحال عندنا من كربون؟ ها الكربون 1، كربون 2، كربون 3. دونك 3 كربون شنو كيرتبط بها؟ لو بروب. وحيت ما عندنا حتى شي لا دوبلييزون لا تريبلييزون، حيت هذا سي ان هيدروكاربور سيكليك ساتوري، دونك نقولوا ليه بروبان. ما عندنا لا دوبلييزون لا تريبلييزون. وغنزيدوا ليه سيكلو بروبان. علاش سيكلو؟ حيت حلقه، هذه كامله حلقه متكونه من 3 ديال الكربونات وما فيها لا لي دوبلييزون لا لي تريبلييزون، دونك سي ان سيكلو بروبان. نجيو ليكزامبل اللي عندنا هنا. كيف ما كتشوفوا شحال عندنا من كربون؟ عندنا 6. ها 1 لو 2 لو 3 لو 4 لو 5 اي لو 6. وهنا عاوتاني نفس الحاجه، ما عندنا لا لي دوبلييزون لا لي تريبلييزون، دونك غنقولوا ليه اكزان. وغنزيدوا ليه هاد سيكلو هادي، حيت الساجي دان سيكل، هادي راها حلقه، دونك سيكلو اكزان. نجيو لهاد ليكزامبل اللي عندنا هنا. شحال عندنا من كربون؟ هنا عندنا 5 كربون، ها الاول ها الثاني ها الثالث ها الرابع ها الخامس. شنو عندنا عاوتاني؟ كيبان لينا بلي راه ما فيه لا لي دوبلييزون لا لي تريبلييزون، كاينين غير لي لييزون سامبل. دونك هذا سي ان سيكل ساتوري، حيت ما فيه لا دوبلييزون لا تريبلييزون، دونك راه الكان. دونك سميتو لو بنتان، وحيت هو سيكل غنسبقوا ليه هاد سيكلو، دونك لو سيكلو بنتان. لو سيكلو بنتان. نجيو ليكزامبل اللي عندنا هنا. هنا عندنا واحد ليدروكاربور ان ساتوري و غاميفيي. شنو هي غاميفيي؟ هي فيه متفرع، ها هو هنا متفرع. دونك هنا لاشين برينسيپال فينا هي هادي اللي فيها 6 كربون، هي لاشين برينسيپال. وعلاش خدينا هذيك كوم شين برينسيپال؟ حيت هي اللي فيها اكبر عدد ديال لي ليزون مولتيبل. شكون هما لي ليزون مولتيبل؟ هما لي دوبل اي لي تريبليزون. شنو قلنا؟ لي ريغل ديال لا نومونكلاتور، لا شين برينسيپال خاص يكون فيها اكبر عدد ديال لي دوبل ليزون، هذه قلناها. او لا بلو بوتيت نيميروطاسيون اي دوني ا لا دوبل ليزون. او الا كان عندنا ان سوبستيتيون خاصو حتى هو يكون عنده اصغر نيميروطاسيون. دونك خاصكم تحققوا هاد الشروط هادي. دونك هنا انا نقرب لكم التليفون باش تشوفوا مزيان. دونك هنايا عندنا الكربون 1 كربون 2 3
4 5 et 6. دونك خدينا هذه هي لاشين برينسيپال. علاش قلنا؟ حيت فيها اكبر عدد ديال لي دوبلييزون، ها هما. وعلاش بدينا 1 2 3 4 5 6 وماشي درنا 1 هنا و 2 هنا و 3 هنا؟ علاش؟ حيت شنو قلنا؟ لي دوبلييزون خاص تكون عندهم اصغر نيميروطاسيون. حيت هنا عندنا لا دوبلييزون كاينه في كربون 1 وهنا عندنا كاينه في كربون 3. الا بديناها من لوطخ كوتي راه غنلقاو بلي لا بروميير دوبلييزون غادي تكون في كربون 4 ou la deuxième doubliaison غتكون في كربون 5. دونك ماشي هي هادي 4 بلس 5 راه هي 9 و 1 بلس 3 راه هي 4. دونك الترتيب اللي غنمشيو به هو هذا 1 2 3 4 5 6. دونك اول حاجه قلنا كنبداو بها هو لو سبستيتيون. وهنا عندنا ان ميثيل كاين في الكربون 2. دونك لو 2 تيري ميثيل. دونك اشنو قلنا؟ لو 2 تيري. علاش تيري؟ حيت هنا عندنا رقم وهنا عندنا حرف. لو 2 ميثيل. احنا سالينا لي سبستيتيون اللي عندنا. من بعد غادي نجيو لاشين برينسيپال. قلنا غادي نبداوها بسيكلو. سيكلو حيت عندنا حلقه هنايا. سيكلو هيكس. علاش هيكس؟ حيت هذيك الحلقه او لاشين برينسيپال فيها 6 ديال لي كربون تيري 1,3. شكون هما 1,3؟ هما لا بوزيسيون او لي بوزيسيون ديال لي دوبلييزون. دونك كاينه في بوزيسيون كربون 1 والكربون 2 تيري حيت غادي نديرو حرف من بعد 3 دي ان. دي هي 2 و ان هما لي دوبلييزون. دونك 2 دوبلييزون. يعني هاد لا موليكول هادي سميتها لو 2 ميثيل سيكلو هيكس 1 3 دي ان. نجيو ليكزامبل الثاني. انا كتبتها لتحت، ها هي. غير انا كتبتها لتحت حيت ما عنديش بلاصه هنايا وخاصني نكتب هذه اللي هنا. دونك راه درت لكم هاد لا فلاش هذه باش تعرفوا راه هذه هي سميتها. دونك هنا فينا هي لاشين برينسيپال؟ هي هذه. علاش؟ حيت هي اللي فيها لا دوبلييزون، فيها اكبر عدد ديال لي دوبلييزون. دونك هنا لا دوبلييزون كاينه في الكربون 1 وفي الكربون 3 عندنا واحد لو سبستيتيون اللي هو لي تيل. دونك الا جينا نديرو لا نومونكلاتور شنو غنديرو باش نبداو بالسبستيتيون؟ شنو عطيناه؟ بوزيسيون كربون 3. دونك لو 3 تيري اي تيل. اي تيل حيت هنا عندنا دو كربون، ها الكربون الاول ها الكربون الثاني. دونك لو 3 اي تيل. من بعد غادي نجيو لاشين برينسيپال او غنجيو للحلقه ديالنا اللي غنبداو السميه ديالها بسيكلو. دونك 3 ايتيل سيكلو 5 كربون بنت تيري 1 تيري ان. 1 هي لا بوزيسيون ديال لا دوبلييزون و ان هي لا دوبلييزون. دونك لو 3 ايتيل سيكلو بنت 1 ان. نجيو لهادي اللي هنايا. دونك شنو قلنا عاوتاني؟ نفس الحاجه. لاشين برينسيپال غادي يكون فيها اكبر عدد ديال لي دوبلييزون. دونك حنا هنايا لاشين برينسيپال فينا اللي خدينا هي هذه حيت هي اللي فيها اكبر عدد ديال لي دوبلييزون. هنا كاينين جوج وهنا كاينين غير وحده. دونك لاشين برينسيپال اللي غناخذو هي هذه. دونك علاش ما درناش لا نومونكلاتور بديناها من هنا وما بديناهاش بالجهه الاخرى؟ حيت شنو قلنا؟ لي دوبلييزون خاص يكون عندهم اصغر نيميروطاسيون. وعندنا هاد لي سبستيتيون هذا. الا بدينا من هنا غيطيح لينا البرومو في كربون 5 وهاد ليتينيل تانيل غادي يكون في الكربون 6. وإلا درنا العكس غادي زعما الا بديناها من هنا غادي يكون ليتانيل في الكربون 2 والبروم في الكربون البرومو في الكربون 3. ولكن حنا شنو قلنا؟ قلنا لاشين برينسيپال خاص يكون فيها اكبر عدد ديال لي دوبلييزون اي لي تريبلييزون. دونك هنا بما انه عندنا لي دوبلييزون نهضروا غير على لي دوبلييزون. لاشين برينسيپال يكون فيها اكبر عدد ديال لي دوبلييزون و لا دوبلييزون يكون عندها اصغر نيميروطاسيون.
داكشي علاش ما بديناش ترقيم من هنا، ما درناش هنا واحد وهنا جوج وهنا ثلاثة وهنا ربعة خمسة ستة، لا، حيت هذيك الساعه الا درناها غادي تجي لينا لي دوبليزون اللي عندنا في لاشين برينسيپال في الكربون 5 وفي الكربون 6، وحنا هذاك الشيء هو اللي ما بغيناش. بغينا لي دوبليزون يكونوا في اصغر نيميروطاسيون، اللي هنايا خديناها حنا هي 1 و 3. دونك شنو غادي نجيو نديرو؟ لو 5 برومو 6 اي 6 ايتانيل. علاش بدينا بلو 5 برومو؟ سهله، قلنا فاش يكون عندنا لي سوبستيتيون بزاف شنو خصنا نديرو؟ لوردر الفابيتيك، ما ديوش على الترتيب ديالهم في لي كربون، ديو على لوردر الفابيتيك، حيت البرومو اللي عنده بي هو اول حرف منه، او ايتانيل اللي عنده الاو هو اول حرف منه، راه بي قبل من الاو. داكشي علاش درنا لو 5 برومو، لو 6 ايتانيل، ايتان حيت عنده لا دوبليزون، و إل حيت راه هو واحد لو سوبستيتيون. هادشي درناه في لا فيديو اللي فاتت. من بعد كنجيو لاشين برينسيپال، بديناها بسيكلو حيت حلقه، هيكس حيت هذيك الحلقه ديالنا مكونه من 6 ديال لي كربون، داكشي علاش هيكس، تيغي 1,3 دي ان. 1 هو الاول كربون فيه لا دوبليزون، 3 هو الكربون 3 اللي فيه لا دوزيام دوبليزون. دونك لو 5 برومو 6 ايتانيل سيكلو هيكس 1 3 دي ان. دونك هنا غادي نجي جبت واحد المثال اخر نشوفوه حتى هو. دونك هنا اشنو عندنا واحد لو سيكل هنا، وعندنا هاد لاشين هادي اللي هنا. دونك هنا علاش ما خديناش هاد لو سيكل هذا هو لاشين برينسيپال؟ حيت ما فيش لا دوبليزون. شنو قلنا؟ ملي تشوفوا لا موليكول اول حاجه شوفوها، اول حاجه خاصكم ديروها هي تحدوا لاشين برينسيپال. ولاشين برينسيپال باش تحددوها راه قلتها شحال من مره، لاشين برينسيپال اللي غتاخدو خاص يكون فيها اكبر عدد ديال هادوك الروابط اللي فيهم الرابطه الثنائيه والرابطه الثلاثيه. لاشين برينسيپال خاص يكون فيها اكبر عدد من الروابط الثنائيه والروابط الثلاثيه. دونك هنا ما خديناش السيكل كوم اون شين برينسيپال حيت ما فيهش لا اون دوبليزون لا اون تريبليزون. داكشي علاش خدينا هذه هي لاشين برينسيپال. وعلاش ما بديناش لا نيميروطاسيون ديالها من هنا؟ شنو قلنا؟ ملي تحددوا هذيك لاشين برينسيپال اللي فيها اكبر عدد ديال لي دوبليزون، ما تنساوش انه البوزيسيون ديال هذيك لا دوبليزون خاصها تكون صغيره، خاصها تكون هي اصغر بوزيسيون اولا اصغر نيميروطاسيون. داكشي علاش حنا خديناها لاشين برينسيپال نبداوها من هنا وما غنبداوهاش من هنا، حيت الا بديناها من هنا شنو عندنا لا دوبليزون في الكربون 1، والا بديناها من هنا ودرنا هنا واحد هنا جوج هنا ثلاثة وهنا ربعة، فين غادي نلقاو لا دوبليزون؟ في الكربون 3. وداكشي اللي حنا ما بغيناش، بغينا لا دوبليزون تكون عندها اصغر نيميروطاسيون، يكون عندها اصغر ترتيب. داكشي علاش بدينا لاشين برينسيپال ديالنا من هنا. دونك شنو غادي نديرو في لا نومونكلاتور؟ قلنا اون شين لينيير soit un hydrocarbure linéaire ou un hydrocarbure cyclique. اشنو قلنا؟ خاص لا نومونكلاتور ديال هذيك لا موليكول نبداو ليها بلو سوبستيتيون، وهنايا لو سوبستيتيون اللي عندنا هنا شكون هو هذا لو سيكل هذا. دونك غنديروا لا بوزيسيون ديالو اللي هي 3 تيغي حيت غنديروا حرف سيكلو حيت هو السيكل غنبداو السميه ديالو بسيكلو. سيكلو بنت، علاش بنت؟ حيت عندنا 5 ديال لي كربون، ها الاول ها الثاني ها الثالث ها الرابع ها الخامس. بنتيل، علاش إل؟ حيت سيتا سوبستيتيون، وقلنا لو سوبستيتيون كنبدلوا ليه لو او ديال لا تيرمينيزون ديالو بإل. دونك انا بلاص ما نديروا ليه بنت درنا ليه بنتيل حيت سوبستيتيون. دونك لو 3 سيكلو بنتيل بوت. شكون هي هاد بوت؟ هادي ديال لاشين برينسيپال اللي فيها 4 ديال لي كربون، داكشي علاش درنا ليها بوت. تيغي 1 تيغي ان. 1 هي لا بوزيسيون ديال لا دوبليزون و ان هي لا دوبليزون elle-même. دونك لا فيديو ديالنا غادي تسالي هنايا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا ونكون وصلت لكم الفكره مزيان، ولو غير بالقليل تكونوا فهمتوا. والا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك
وتابوناو عندي في لاشين وتبارطاجيو لا فيديو لو ماكسيموم مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يفهم. وحاجه اخرى، صافي برك.